حرفيًا شاشة أنت بتشوف جوّه النضارة محتوى. النهارده هنتكلم عن أغرب الحاجات اللي قلبت السوشيال ميديا مؤخرًا، ويمكن أنا في فيديوهات قديمة قُلت إن أنا أتمنى إن حاجة زي دي تنزل في النضارات، وفعلًا ما كدبوش خبر والموضوع اتحقق. ميتا بتصنع المستحيل، مارك زوكربيرج قرر إن هو يقدم اختراعه للنور، وهي نضارة الواقع المُعزّز الحقيقية. نضارة بجد هتلبسها بمنتهى السهولة وتشوف كل حاجة أكنك في فيلم خيال علمي بالضبط. حرفيًا شاشة أنت بتشوف جوّه النضارة محتوى، وما حدش بيشوفه غيرك. نضارة بقى شاملة كل حاجة، من سماعات، من نظام تشغيل، من سيستم ميتا الكامل اللي بيشمل الواتساب والإنستجرام وكل أبليكيشنز السوشيال ميديا التابعة لميتا. تشمل شاشات وكل حاجة تقدر تتحكم بيها عن طريق ستراب رهيب. الستراب اللي أنت هتلبسه في إيدك وأنت بتستخدم النضارة هو ستراب بيديك ميزة رهيبة جدًا، وهو إن هو بيقرا حركة أعصابك فعليًا. هو بيحس إيدك بتتحرك إزاي ويبتدي يتعامل على أساسها، سواء بقى تطلع لفوق، تنزل لتحت، تعمل سكرول يمين، سكرول شمال. هو عارف كل حاجة. فعلًا الموضوع مرعب. الموضوع يا جماعة اتطوّر بشكل ما كانش حد متخيّل إن هو يوصل في الوقت ده، لإن دي خصوصًا إن دي ما بقتش تقنية أنت بتتفرّج عليها concept في مؤتمر أو كده، لأ، الموضوع بقى حقيقي. الموضوع بقى متاح إن أنت تجرّب التكنولوجيا دي عادي جدًا. خلاص طالما نزلت السوق الموضوع انتهى. أنت كده تقدر تعتمد التقنية دي، وفي خلال السنين اللي جاية هتلاقي باقي الشركات الموضوع بدأ يرخص. ويا عالِم يمكن ده يبقى بداية سقوط التليفونات وظهور الحاجة اللي هتقدر تستبدل التليفون من على عرش الأجهزة دلوقتي، وتستخدم بس نضارة تقدر تكلم منها الناس، وفي نفس الوقت تقدر تتفرج على محتوى أنت ليك الaccess الكامل إن أنت تتحكم فيها من أكبر حاجة لأصغر حاجة. والنضارة دي بييجي فيها كاميرا 12 ميجا بكسل وبتصور بquality ممتاز بصراحة. على فكرة إنها نضارة بتصور، الموضوع معمول بشكل مش طبيعي. ميتا بجد استثمرت ولقت جهاز هيكسر الدنيا بكل التفاصيل. اما بقى نيجي لحته البطاريه، فالنضاره دي بتقعد معاك 6 ساعات استخدام. ده غير كمان بالكيس بتاعتها لو شلتها هتقعد معاك 30 ساعه. يعني من حته الشحن انت في امان جدا كمان، خصوصا ان انت مش هتستخدمها بشكل متواصل او مستمر على مدار اليوم، هيبقى في اوقات معينه لانها لسه مش كفء انها تستبدل التليفون بشكل نهائي. وجايب معيار حمايه ضد الميه الاي بي اكس 4، وده معيار يخص رذاذ الميه او الدنيا مطرت او شتت امورك هتبقى تمام، مش هيبقى في مشكله كبيره على نضارتك. عايزك بقى تقول لي النضاره دي بجد نهايه التليفونات، بدايه عصر جديد تماما، ولا موضه وهتموت؟ كان معاكم حازم تيك فيو. ما تنساش تعمل لنا لايك وكومنت وسبسكرايب، وتكتب لنا رايك في الكومنتات، وهل لو سعرها بقى ارخص وفي ايدك ان انت تشتريها هتشتريها ولا لا؟ سلام.